هذا فرماج نجيبو من عند واحد l'artisan يخدم محمام الوان، يخدم des produits frais، يخدم plusieurs fromages. وشنو la mozzarella تاعو انا pour moi في le marché هي البنينه كاع، يغيظك هذا لو كان تقطعو. Généralement في الجزائر مجميع حومه عندها spécialité تاعها، بوزلو في الحراش، الحوت في la Madrague، زلابيه في بوفاريك. ولكن اليوم جينا باش نحكيو لكم على البيار اللي هي حومه صاحبي بلال، من افضل pizzaiolo في Alger. جاب لي ربي كاش نهار ولاد حومته يديروا له statue في وسط la place Kennedy. بلال عنده 21 سنة d'expérience في هذا ال domaine ومازالو يتعلم، لأن الهدف ديالو أنه يتقرب من la pizza parfaite. دخلت la pizza carrée للجزائر مع l'immigration italienne في أوائل القرن العشرين، ومع بلال حبوا ناكلوها عند صاحبنا فؤاد اللي يخدمها بالطبع. هادي اللي انا نديرو فيها c'est pizza italienne de Rome، l'origine تاعها romaine، اللي نعيطوا لها pizza carrée هنايا. هادي نعيطوا لها هنا pizza carrée، هما يعيطوا لها pizza teglia. La teglia ça veut dire un plat، plateau. فهمنا علاش هي كحلة؟ هاي كحلة parce que هادي حبيت نديرها avec l'encre de seiche. هادي هما يديروها بزاف في الحفالي تاعهم تاع هالوين. Normalement هادي طيب dans un four électrique. انت فاش راح طيبها؟ انا نحن نديرها dans un four à bois. وقلنا شحال تريح la pâte؟ هادي انا درتها 72 heures، 72 ساعة. Plus تريح وخير. Plus تريح plus خير. وانا درتها هادي 100% levain naturel. صح، levain naturel هي الخميرة. الخميرة جابها لنا واحد بارك الله فيه، عنده 100 سنة. Levain هذا. هادو les vieilles méthodes اللي يخدموا بهم، voilà les grands-mères. Les grands-mères. شوية زيت زيتون. الفرينة تاعنا elle est très très faible. حنا normalement نسحقو une farine فيها بزاف الجلوتين. ما نلقاوهاش هنا disponible. Voilà باش نخليو حنايا ماذا بينا كي نعجنو نديرو des empâtements نخليوها 24 heures 48 heures. و les autres ingrédients fromage وهادو les fromages كيما دوكا بداو يخدموا la mozzarella، حنا يخدموها plutôt ب lait de vache وشنو يخلطوا لها شوية. كان بزاف يحكوا لنا يقولوا لنا باللي la sauce tomate ما sauce tomate، alors c'est la pâte هي la plus importante في même la sauce tomate اللي يديروها هنا في الجزائر c'est pas une sauce tomate، شغل رايحة شغل تشكتشوكه، شغل فيها البصل وفيها هي la sauce tomate. في الطليان يخدموها tomate. Oui la purée tomate. Purée tomate. اما طوماطيش تعملوه؟ هما يخدموا ال San Marzano. La San Marzano هذه تنوض عندهم une terre volcanique، تجي un peu sucrée un peu بنينه بزاف. Tu t'es intéressé بزاف la pizza تاع précisément كيما يديروها في الطاليان، وعلاش؟ Parce que c'est la vieille pizza. انا كي كنا صغار كنت نخدم معنا هكذا كيما كانوا يخدموا، كيما تعلمت مع الاول، ومن بعد فقت باللي ماشي هي la vraie pizza. كنا نخدموا كاع بالبيض بالسكر. وكيف فقت؟ نهار دخلت نخدم في la viennoiserie. تما اللي découvr يت بلي كنا نخدمو la même pâte، نديروها في la brioche نديروها في la pizza. من تما دخلت direct la boulangerie. في la boulangerie اللي عرفت la pâte، كاين plusieurs méthodes. بصح شكون forma ك؟ انا خدمت مع des vieux، des anciens. خدمت مع واحد الله يذكره بالخير، عمي موسى هذايا، un ancien boulanger، وخدمت معاه في un four قديم بزاف، يجي بالحجره، يجي قد la chambre. هذاك اللي بديت نتعلم من عنده، ومن بعد هذيك بديت نروح نبدل، خدمت plusieurs boulangeries باش بديت نتعلم شوية منا شوية منا شوية منا، ومن بعد هذيك تولي خلاص. Parce que هي دخلت la pizza napolitaine، l'art du pizzaiolo دخل في ال patrimoine immatériel تاع l'UNESCO. l'UNESCO، exactement. En 2017. En 2017 داوه les Italiens. هي صرا un conflit بينهم وبين les Français، parce que les Français هما الاولين les plus grands consommateurs de pizza au monde. على les Italiens خافوا يديوها لهم، alors دراو activa ودخلوهم في C'est les Napolitains هما اللي les دخلوا. Napolitains، exactement. دوكا انا خرجناها كي دابت la mozzarella، دوكا نديرو les ingrédients من الفوق. شوف، في فرنسا يعيطولها pizza à la coupe، وفي روم يبيعوها هادي بالميزان، ماشي ب les tranches كيما حنايا. Mais la pizza هادي ياكلوها بزاف à midi. ياكلوها à midi، exactement. وعندهم une pizza كيما هادي يديروها à blanc، شغل un sandwich، ياكلوها vers 10. Donc هنا استعملت هذا هو ال levain. هذا c'est un levain، هادي une souche تاع un levain qui date de 100 ans. هادي بكري كانوا la pâte اللي تقعد يعاود يعاودوا يحطوها، la gardent باش يعاودوا يعجنوا بها. Voilà، يخليو les bactéries هادوك، و les bactéries هادوك ملاح la digestion. حنايا دوكا هادي راح ندير لها un autre fromage، هذا يعيطوا له la stracciatella. اللي كنت تخدموا tout à l'heure، واسمو؟ Stracciatella. وكيف هاي تنخدم؟ هذا la mozzarella ديرها شغل خيوط رقاق، ومن بعد ديرها avec une crème. هادي تمشي بزاف في الاخر باش ما تذوبش بزاف la mozza هادي، باش ما تروح لهاش le goût تاعها. هذا فرماج نجيبو من عند واحد l'artisan يخدم محمام الوان، يخدم des produits frais، يخدم plusieurs fromages. وشنو la mozzarella تاعو انا pour moi في le marché هي البنينه كاع. نقعدو نشوفو فيه، ما ناكلوش. ما ناكلوش، مازال. ما نقدروش ناكلوه. مازال يغيظك هذا لو كان تقطعو. هايلة. صحتك. صحيت. قولي بلال، c'est quoi tes ambitions دركا في ال domaine تاع البيتزا؟ Va se préparer ان شاء الله pour la Coupe du monde من على عام ان شاء الله. ان شاء الله. Compétition باش تعرف نتايا وين راك تدور، باش تعرف le niveau تاعك وين راهو، وين راهو لاحق. بصح كي تروح la Coupe du monde تشوف niveau هارب بزاف، تعرف وين راك تدور. هي تحب en Italie؟ En Italie، bien sûr، en Italie. وكاين تاع لاس فيغاس، هي تاع الطليان هي اللي واعرة بزاف. انا نجي assistant تاعك. ان شاء الله، bien sûr، هذه حاجة باينه. À la base في الطليان بيتزا هي الماكلة تاع الزوالية، واليوم سافرت عبر كل أنحاء العالم. في الجزائر la pizza carrée معروفة بحبة زيتون ولا حبة anchois. كاين ناس كيما صاحبي بلال اللي راهم حابين يرجعوا هاد ال plat متميز ويحافظوا على الشعبية ديالو ويبقى في متناول الجميع.